Hello everyone، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. ورجعنا لكم بفيديو جديد، فيديو اليوم مع okay، فهسه اني وهم، اني اسالهم وهم يجاوبون. نشوف كل واحد بيكم يحسب نقاطه. وهنا النقاط راح تطلع لكم هنا او هنا، ما ادري. اي، بس ايدك لا تدخلها بعيونهم. يعني هيجي. يعني هيجي ايش. okay، السؤال الاول: شنو لوني المفضل؟ اقول انا؟ جاوب، هو قوي. يعني ما نفتهم غير واحد ورا الثاني ولا اثنيناتنا؟ عادي. لا، اثنيناتكم. سؤال اللي يجاوب اول. هسه هاي إلي تعتبر. okay. 1-0. زين، شنو اكلتي المفضلة؟ دوم. 1-1. ما لحقت. ما تعرف الدولمة؟ لا، اعرف الدولمة اكيد، بس ما يعني مو لحقت. الدولمة، هي تعرف اكلتي المفضلة. إيه. okay، زين، شنو اكثر مشروب احبه؟ ice. ice coffee. اني اول. اثنيناتكم صح، بس انتي 2-1. شنو اكثر بلد احب اسافره؟ الله. فرنسا. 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 المانيا، يعني شو كنت قايله المانيا؟ اولا بس شو، يلا شباب نكمل. okay، زين، هسه قلتي 3-1. واحد، إيه. okay. تركيز. شنو اكثر منصة عندي مفضلة؟ تيك توك. اني اول. هي ليه؟ انستغرام. انستغرام. احب التيك توك، بي عندي هواي جمهور حلو حبابين. لا، بس كشغل اسهل الانستغرام. اسمع، عيد. ويا من نتعارك اكثر؟ وين؟ هو يا محمد. طيب okay، هو جاوب. 2-3. ما ضربت ثلاث راجع 4. قبل الفيديو. لا، ما كان تصوير فيديو ثاني على فكرة. إيه. كان تصوير فيديو ثاني. يعني هنا اكو تعنيف اسري، يعني اتصلوا مدري يا هو اي. شرطة. لا. okay، زين، شنو اكثر فاكهة اني افضلها؟ برتقال. لا. فريز. اه صح، فريز، فراولة. فراولة. فراولة او الكرز او الرمان، هيك دول احبهم. فراولة. والتوت بعد. ايه. بس هي حلو. 4 واحد. راح نبطل حساب، راح يبكي، راح نبطل حساب. اخلي لكم الارقام، كل واحد صورته ورقمه. إيه. زين، شنو اكثر لغة اجنبية اني احبها؟ تركيا. اسبانيا. لا. تركيا. اسبانيا. اسبانيا. احكي اسبانيا. كلمات تركية. احكي اسباني، يلا. احكي اسبانيا. ورقي. Buenos días. الثانية، الثانية. Gracias. الثانية. Perfecto. والله تركي، كذابة، متفقة هي وياي. لا لا، والله. لا، يا اعرف احكي تركي، بس مو يعني الاكثر شيء احب اسبانيا، اللهجة الاسبانية. واكثر دولة سألتكم، صح؟ تدرون انا ما محضرة الاسئلة. زين، okay، اللي بعد. زين، اللي بعده، شو ايش اسأله هذا السؤال اذا جاوب صح ينحسب له نقطة. 100. okay. منو الاطول، اني لو هي؟ هي. okay، صار 3-5. ما نتيجتي ما نحسبها. ما نحسب، okay. زين، شنو اكثر فصل اني افضله، الشتاء لو الصيف؟ شتاء. لا، بعد ما كملت السؤال. وشنو انت؟ إيه، ما يصير، لا نكمل. لا. نجيب جرس باكر، نجيب جرس شباب. اثنينكم لكم النقطة، اثنينكم، لأن هو يعرف، أنا أدري بيه. فهسه اي اثنينكم لكم نقطة. زين، شو أكثر فصل أني أفضله، الخريف لو الربيع؟ خريف، ربيع. خريف. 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 أنتي غيرتي الإجابة. إيه. okay، زين، شنو أكثر كلمة أني أكررها؟ So cute. So cute. شنو أكثر كلمة أنت قلتها؟ Gracias. أقول gracias، بس مو هو. والله هواي. يعني أقول so cute أكثر. يلا، okay، اللي بعد. هو يضج منها. يلا، اللي بعد. اللي بعده، اللي بعده، اللي بعده، منو احب اتشاقى وياه بيناتكم اكثر؟ مين؟ بابا. اني. انتوا اثنين. اني. انا حكيت. يعني اغلب الوقت احنا مع بعض اكثر. شوف، ما ادري، يعني اغلب الوقت احنا سوية. إيه. انت هيك جاي علينا زيادة ترى. زين، شنو اكثر لهجة عربية انا احبها؟ سوريا. شنو؟ هو يقول حاليا لماذا؟ يلا. اكثر، لا مو اكثر، اكثر مطرب هذه الفترة دا اسمع له. كاظم صح؟ لا، هذا اللي يقول عن يا حلاوته يا جمال وما ادري ايش، كنت مشاورتك قبل شوي. أغنية مصرية؟ لا. أغاني عراقية؟ اي. هن كاظم ساهر. اغنيتين. كاظم ساهر. لا، مو كاظم الساهر، انت سمعتني قبل شوي شغلات فمعلق بيها، مو كاظم الساهر. لا، ما أعرف، ما أعرف. الكوكب ويا جميلتي. ايه. الكوكب وجميلتي، محمود نضال ورحمة رياض. حمودي نوال. ترى احنا ما نعرف وايد بالاسامي. محمود نضال. واني ما اتابع اغاني، انا اتابع سينجام بونجام. هو ما يتابع اتابع. راب، هو يسمع راب اكثر شيء. زين، شنو اكثر، لا مو شنو طبق أكثر. سمك. لا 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 لا، اسكتوا، ليش شي؟ يلا. زين، شنو اكثر كلمة تنرفزني؟ يلا. انت. واخري. لا، ديالا. انت نفس المعنى. لا. نفس المعنى. يلا شوف. والله. يلا، مثلا انا اقول شو، هي تقول يلا، تختلف. okay، قنواتهم اثنيناتهم راح تلقوها بال bio، okay؟ او هنا او هنا. لا، ما نخليها هنا، انا ما راح يلقوها، تلقوها بال bio. اي، يلا okay. زين، بس منو فاز؟ ما ادري، شوفوا، هم ما يعرفون. منو فاز يا جماعة؟ اكتبوا لنا بالتعليقات. yes. واشتركوا بقناتي. ولا تنسوا لا شوية اعلان مجانا. انتوا اختاروا منو راح يفوز، تمام؟ واكتبوا لنا بالتعليقات، لا تنسون تحطون like، تشتركون بالقناة. وتشتركوا بقناتي. يلا، لا تنسون تخلون like واشتراك و subscribe و لما نجيب اثنين مو bye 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 bye، يلا مع السلامة شباب، bye. bye يا جماعة، bye.